انا زلمه بعمل اللي بيعجبني. بعد التشخيص الاولي تبين اخوك مريض بالايدز. بدل ما تكون الجريمه تهجيرنا للمخيم، صارت الجريمه انك تكون ابن مخيم. ترى اولاد المخيمات مش هتجير. الله لا عارف. انا قادر احميكي. سبحان الله يا اخوي. اسكتي اسكتي. خلدون ارتكب ام الكبائر. ابونا انا كلي خطايا، الخطيئه محور حياتي، وكاني نبت شيطاني في ارض بور. الارض مش هتتباع يعني مش هتتباع. انتوا ما في رحمه، كل شيء فلوس فلوس فلوس. بقول لك ياسر تركني، تركيني انت كمان. انت اكيد بدل قوي اني راح تموتي، يعني راح تموتي. مش حد هنا يشتغل بالتصريح العام. أنا نفسي ما عندي تصريح. لازمنا تصريح بأي طريقة. ويا ترى بقى الكلب ده عنده تصريح برضه؟ بلادك هالشكل، شو اسوي؟ كل القوانين ضدي. اخ منك. انا عارف انه في بطنك قصه يا براسي ملصم. بس شو قصه فلبينيه؟ كتراني شطحاتك يا ولدتي. انت بتخاف جرائم شارع؟ أنا أصلاً ما في حد يفهمني. اللي عم تحلم بالهجرة على يا دولة الجن. تعيش أوروبا حرة عربية. صحيح، الفروق متشابهة.